بعيدة خلوكم ويانا يلا. لازلنا مستمرين طبعا. وخر سوي له مجال. سوي له مجال يعني اطبوا بيدي حتى يخش. اي روح. بس كاميرات في هاي دير بالك. لو 70 وهذا 70 يابا. شارع 70. اي صحيح شارع 70. وصلنا للمول. نحو المخرج الى اليمين. المخرج لليمين. يعني باعتبار وصلنا. انا صدى صوت عندي طبعا ماكو احلى من الصدف وشفنا اخونا عباس. حبيبي تسلم. والله انا همنا ماكو فرق بين السويد وفنلندا يعني صراحه. كوبي بيست الصراحه. اي ماكو فرق. لذلك احنا بلد واحد وشعب واحد. يلا يابا ننطلق. الاتجاه نحو اليسار. الاتجاه نحو اليسار. الاتجاه نحو اليسار. نعم اتجاه نحو اليسار. نعم. رايحين لاسكندنافيا مول طبعا. ايه. نعم. والله شغلنا الماسحة بس الماسحة خلنا العنوان. خاف اقراها وتطلع غلط. هاي مطعم ميدان الشام وهذا الطبق يعني شاورما عربية مشهورين بها السوريين. هاي شاورما لحم بدون تمة. زين وسلامكم العافية. هسه جينا مطعم الشام الميدان. مطعم ميدان الشام هذا المطعم اللي تشوفوه قدام. سبق وكلت بيه هنا طبعا. هاي قرب المكتبة مال ستوكهولم. هاي المكتبة. طبعا ستوكهولم كلش حلوة. هاي السفارة العراقية ستوكهولم.